السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال نتوما كتشاهدوا هاد la vidéo تاع اليوم. بالنسبة للفيديو ديال اليوم غادي نشارك معكم واحد الوصفة طبيعية مجربه وناجحة 100% لعلاج الكحه او لا الزكام او لا البرد. هاد ال sirop اللي غنشارك معكم اليوم واحد ال sirop طبيعي تقدروا تستعملوه حتى الوليدات الصغار وحتى الناس الكبار. من اول استعمال هو باش كبرنا والحمد لله، منين كديريه ما كيبقاش يرجع لك، احسن من السيروات اللي كناخذوا من الصيدلية. كذلك اذا كنتي اول مرة كتشوفي القناة ما تنسايش الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد. كذلك ما تبخليش عليا ب les likes ديالكم، عافاكم البنات les likes ديالكم كتشجعني وكتشجع القناة باش دائما نجيب لكم جديد الوصفات اللي كيكونوا ناجحين 100%. وبلا ما نطول عليكم دوزوا الوصفة ديالنا ديال اليوم على بركة الله. المكون الاساسي اللي غنحتاجو ليه في الوصفة ديالنا ديال اليوم غنحتاجو البصل، البصل الاحمر، يفضل البصل الاحمر. الا كان ما متوفرش لكم البصل الاحمر كتضاعفوا الكمية. بالنسبة لي هنا غنحتاج لواحد البصيله اللي كتكون متوسطه الحجم او لا صغيرة. غنحيد ليها القشور ديالها. كناخذوا بصيله كما لاحظتوا وكنقشرها، كنحيد لها القشرة ديالها. وغادي نحتاجوا لواحد المبشره، مبشرة من الافضل الا كانت مبشرة رقيقه. وغنحاول باش انني نحكها. هما غناخذ واحد الاناء والمصفات وغادي نصفي الخليط ديالي. بالنسبة للطعم ديالو مع هاد الوصفة اللي غنعطيكم اليوم ما كيبقاش كيعطينا داك الطعم ديال البصل. هنا خرج ليا واحد 4 المعالق تقريبا صغار. وكذلك غنحتاجو القرنفل، المسمار، قرنفل ولا المسمار اللي رائع جدا للبروده اولا الكحبه. هنا غنستعمل غير 5 فقط، ما تكتروش منه بزاف، ديروا غير 5 كافي باش انه يعالجنا وما يعطيناش شي اضرار نهائيا وينفعنا وما يضرناش. غنحتاج المهراز، تيولي لينا على شكل بودره. صافي من بعد ما طحن ليا ولا ليا على شكل بودره. وكذلك غنحتاجو السنيده، الا ما كانش العسل الحر، الا عندكم العسل الحر، انا حاليا ما متوفرش ليا حتى سنيده كتقضي او لا كتوفي بالغرض. هنا غنحتاج غير 2 معالق صغار، غير 2 صغيورين. باش ما كتبقاش داك الطعم ديالها، وفي نفس الوقت كتعطي مفعول. كنديروا هاد السنيده غير باش ما تعطيناش داك الطعم ديال الحروره ديال البصله، وفي نفس الوقت فاش كنزيدوا هاد القرنفل راه كتعطي واحد الطعم لذيذ البنات، راه كيعطينا واحد الطعم لذيذ، ما كيبقاش فيه ديك الريحة ديال البصله وداك المذاق ديال البصله ما كتبقاش نهائيا. يعني هذا sirop طبيعي ساهل، غير حيت انا دابا كنصور لكم وكنعطيكم مرحلة بمرحلة داكشي باش كنتعطل. اما كون غادي ديروه نتوما راه غتعرفوا غير الطريقة، غيولي ساهل عندكم، غيولي احسن من السيروات، وغتعطيوه حتى لوليداتكم، ما كيعطي حتى شي ضرر. غير الا بغيتو ديروه لوليدات صغار اللي قل من 14 سنة غادي تقلي النسبة ديال القرنفل. يعني هنا الناس الكبار كيديروا 5، الناس الصغار كيديروا غير 2 او 3 ديال القرنفلات. وكذلك غنحتاجوا لواحد الماندارينه اولا ليمونه كبيرة ولا صغيرة اللي عندك، غادي نحتاجوا لها لانها هي كتعطينا القوة، وكذلك غنية بفيتامين سي، وفيتامين سي مزيان للكحبه. بغينا العصير ديالها باش كيعطينا واحد اللي متكامل، واحد العصير اللي متكامل. كما قلت لكم راه الطعم ديالو راه لذيذ، ماشي زعما تقولوا لا راه الطعم ديالو ما زوينش ولا تبغيو تعطيوه لوليداتكم وتخافوا منه، لا. نتوما البنات صافي هنا خرج ليا تقريبا واحد الكمية ديال واحد الكاس صغير. هاد الكمية هادي غتقسميها على 3، غادي تاخدي 3 المعالق كبار في الصباح، 3 المعالق كبار من وراء الغداء، وقبل ما تنعسي شربي داكشي اللي غيبقى. من الافضل من وراء الاكل، وحتى قبل من الاكل ما عنده حتى شي اضرار نهائيا. وتقدروا ديروا حتى واحد الكمية كبيرة وتحتفظوا بها في الثلاجة او لا في المبرد. كذلك تقدروا تزيدوا عليها حتى المخينزه الا كان عندكم الاوجاع ديال الراس، يعني كان فيكم الزكام وعندكم حتى اوجاع في الراس او لا عندكم الكحبه واوجاع في الراس، تقدروا تزيدوا عليها حتى المخينزه. من اروع ما يكون. هذه وصفه طبيعية و sirop طبيعي اللي تقدري تصاوبيه بالنسبة للناس اللي ما كيبغيوش يشريو ادوية ديال الصيدلية او حتى الناس اللي ما كيقدروش انهم يشريو الادوية. كنتمنى الفيديو ينال.